السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بتبدأ حلقتنا وأبيرة واقفة وبتسترجع بقى كل حاجة، وقالت إن أركي قال لها إن هو لقى شيفاني في دار المحتاجين، وقال لها إن ابنها اسمه آرو وإن هي مش أمه الحقيقية. وبدأت تجمع وعرفت واتأكدت إن شيفاني أم أركي هي أم أرمان الحقيقية. أرمان وصل لها، وبعد كده بيقول لها مالك فيكي إيه؟ وبعدين وهي عمالة تعيط قالت له أمك الحقيقية عايشة يا أرمان. بيبص لها وبيقول لها أنت بتهزري؟ قالت له لا فعلا امك الحقيقيه عايشه، ام اركيه هي امك الحقيقيه يا ارمان. ارمان بقى مش مصدق لدرجه ان هو وقع على الارض. فاقت شيفاني وفضلت تقول ارو ابني ارو ابني. قال لها امي انا هنا ابنك ارو. وبعدين فجاه اول ما فاقت صرخت فيه وقالت له لا انت مش ابني. وبعدين بص لها وقال لها ام اركيه هي امي. فقالت له ايوه، كانت في المدينه هنا وانا وبابا كل شويه بنعمل الطقوس بتاعه وفاتها. طب عرفتي ازاي؟ قالت له انا واركي كنا بندور عن عيلتها ولسه عارفه. فقال لها بجد؟ وبعدين انا معقوله ما قدرتش اتعرف عليها حتى بعد ما قابلتها؟ يعني كانت بتتألم طول السنين دي وانا مش عارف، وانا وبابا كنا مفكرين انها مش عايشه وهي كانت وحيده. وفضل يعيط ومتألم جدا علشانها. وبعدين بيقول ليه القدر عمل فيا كده. لكن أبيرة قالت انه مش القدر وان جدتك هي اللي عملت فيها كده، بس قالت الكلام ده في سرها. كيارا عمالة تقول أرجوكم افتحوا الباب عند بيت جوينكا، وأبهير كان خلاص هيمسك الكرسي يحدفه، ومنيش فتح الباب وقال انت نار متحركة بتحرق كل اللي حواليك، مدمر لحياته والحياة كل اللي حواليك، وجيت علشان تدمرنا. وبعدين قال له ان اكشو لو كانت موجودة، قال له هي مش موجودة وبسببك برضو. لما زهق منه مشى طلع يجري وراها اركيب بيقول لها امي انا ارو. وبعدين قالت له انت ما كنتش ابني وكل السنين دي بتتعامل معايا لان انا امك. فبص لها وقال لها افتكرتي عيلتك الحقيقيه؟ فقالت له اه. قال لها مين؟ قالت له عيله بودار. وبعدين بقى يقول لها ارمان هقول لها ايه لما اشوفها وبأنهي وش هقابلها. اتصدم اركي لما عرف ان عيلة بودار هي عيلتها. وبعدين بص لها وقال لها هو انتي ام ارمان؟ فبصت له قالت له هو انت تعرفه؟ فبص لها وقال لها ايوه. قالت له طب انا عايزه اقابله. قال لها قابلتيه بالفعل، وقال لها ان اللي وصلنا بالليل لما كنا راجعين من بيت سيده ابهيره هو ارمان. بقت تضحك وعماله تعيط في نفس الوقت. عملوا طقوس الاستقبال علشان كيارا وابهير، وبعد ما خلصوا الطقوس راحوا ماشيين وسايبينهم على طول. وبعدين بتقوله استنى يا ابهير ما تصورناش ولا صورة، وراحت متصورة معاه ونزلتها وكتبت كمان كيارا ابهير شارما. فجأة أركي قال مش ممكن أرمان ياخد مني كل حاجة كده وينتزع مني كل شيء، الأول سيدة أبهيرة وبعد كده انتي. وبعدين الصورة بتاعت العيلة كلها وقعت من ايد فدية لما كافيري جابت اسم شيفاني، وقالت لها كمان ان شيفاني خرجت وكانت مع أركي. قالت لها هي مش كانت في دار المحتاجين؟ قالت لها لا ورجعت، وكمان ان هي قابلتها. فضلت فدية تعيط وتقول لها كده كل حاجة هتروح مني ازاي؟ وقالت لها ما تقلقيش حياتها ضاعت في الظلام من سنين وهتفضل زي ما هي، ومش هخلي ضلها يوصل حتى الأرمان. ما تعرفش ان أبيرة اصلا عرفت كل حاجة. وبعدين عمالة تتحايل أبيرة على أرمان علشان يروح يشوف امه وهو مش قادر، ولفت الوشاح بتاعها حواليه وقالت له ما تضيعش الوقت في الندم وفي الحزن وتعالى نروح لها. النور قطع على شيفاني وقالت انا مش عارفة الولد ده راح فين. واول ما ظهر قدامها أرمان قالت ارو. وبعدين الاتنين فضلوا يحضنوا ويبوسوا في بعض. وشيفاني طبعا كانت متأثرة جدا. بجد انا بكيت في الحتة دي من كتر الوجع والألم اللي فيها. قد ايه شيفاني اتظلمت وقد ايه ارمان كمان اتظلم ببعده عن امه. أبيرة طبعا بقت مبسوطة بجمع الاتنين مع بعض. قال لها لما بيتأخر الابن بالعودة للبيت الأم بتوبخه. من حقك ان انتي توبخيني، انا اخدت وقت كتير عبال ما رجعت. قالت له ايه غلطك في ده؟ كل حاجة في العالم دوت بتحصل في وقتها، وده وقتنا يا ابني. قال لها عشان كده انا عايزة اخدك للبيت يا امي. طبعا شيفاني اترعبت وترجت ودخلت تجري لجوه وجري وراها ارمان. قال لها ده بيتك وعيلتك. قالت له لا. أبيرة بتقوله انه ما ينفعش دلوقتي يا ارمان، وانه سيبها. اصلا انت لو رحت بيها للبيت البيت هيتحطم. قال لها حتى لو جدتي ما قبلتهاش انا مش هينفع ان انا اسيب امي، انا مش هسيبها. قالت له لازم تفكر هيكون ايه ردود افعالهم. قال لها انا هاخدها للبيت، هي محتاجة لرعاية طبية مناسبة يا أبهيرة.
قال لها مفيش داعي انك انت تخافي، ارو خاصتك معاكي دلوقتي. ففجأة راحت قالت له خلاص ماشي، ما هي مش عاوزة تبعد برضو عن ابنها. ارمان قال لأبهيرة انت قلتي ان احنا بنهتم بكل حاجة واحنا مع بعض، مش انت معايا؟ وبعدين جه تذكير لتليفوناتهم وان طلاقهم هيتم بكرة الساعة 10. وبعدين قال لها ارمان ان هو مش عاوز يبعد عنها، لا النهاردة ولا بكرة ولا ابدا. انا مش عاوز ابعد عنك ابدا. انت صدقتي يا ابهيرة، مفيش حاجة مستحيلة في الحياة، وخصوصا بعد ما انا لقيت امي، وانتي وامي اغلى اتنين عندي في الحياة وانا مش عايزة اسيبكم. قالت له وانا كمان مش عايزة اسيبك يا عابس، مش عايزة اسيبك ابدا. قال لها يعني مش هنروح المحكمة بكرة ونتطلق؟ قالت له لأ، انا عايزة اعيش معاك بسعادة واسحب ودانك كمان. فقال لها انا كمان عاوز اعمل كده. والاتنين حضنوا بعض، ابهير وكيارا مع بعض. وبعدين قال لها معلش هتلبسي بس حاجة من حاجة ابهيرة عبال ما تبقي تجيبي هدوم. فقالت له بكرة نبقى نروح انا وانت نتسوق. وقالت له ان هي مبسوطة ان الحياة اديتها فرصة، وقالت له ان انا هكسب قلبك في يوم من الايام. وبعدين طلب منها ان هما هياخدوا وقت عبال ما ياخدوا على بعض، وقال لها تنامي على السرير وانا هنام على الكنبة. فوافقت وقالت له خلاص تمام ماشي. ارمان بيقول لابهيرة ان هي اتعلقت في ورطة طول عمرها وللابد، لان هو مش عاوز غير رفقتها وبس، وان هو هيكون معاها للابد. بيوصل اركيه وبيروح ناحيته ارمان، لكن اركيه كان غاضب. حضنه ارمان وقال له انك انت بقيت سند لامي في وقت ما كانت محتاجالي وما لقيتنيش. انت ساعدت كمان ابهيرة في وقت محنتها، انت قمت بكل واجباتي ومن غير انانية. فواتير المستشفى وكل المصاريف انا هرجعها لك اللي انت صرفتها على امي. انا عارف انت قد ايه اتحملت كتير، وهرجع له كل حاجه. بص له اركيه وقال له فلوس؟ انا مش عايز فلوس يا سيد بودار. وقال له انا عايز حد ما بين امي وما بين سيده ابهيره. انتم اشخاص كبار، ربنا اداكم كل شيء، ورغم كل ده عاوز تاخد كل حاجه مني. لازم تختار حد فيهم هما الاتنين. بودار اسم كبير لكن قلوب صغيره. انت عارف قد ايه العالم ده قاسي؟ سبت امك وحيده عاجزه في العالم القاسي ده، اعتبرت ست حيه ميته، ما حاولتش ان انت تقابلها ولا حتى تلاقيها. وانا كنت وحيد في حياتي ولقيتها، اعتبرتني ارو خاصتها، ما كانش في حد في حياتها، وانا اعتبرتها امي. وبقينا عيله، انا وهي بقينا مترابطين، وانت جيت حطمت العيله دي. القرابه بيك بتكلف غالي. دمرتم حياة أمي وحولتم كمان حياة سيدة أبهيرة لجحيم. وبعدين قابلتني، وبرضو انت جيت عشان تاخد أمي وأبهيرة مني، عشان تاخد مني كل حاجة، ودلوقتي هيسيبوني علشانك. كل اللي انت سبتهم أنا قابلتهم، وبعد ما بقوا حياتي عايزين ياخدوك. وبعدين قال له ان هو وأبهيرة بيحبوا بعض. قال له اه، ما انا عارف، بس انت لو طلقتها هي هتفضل معايا، هتحبني. قال له انا عارف انك انت بتحبها. قال له وشفت كمان وعرفت انك هي رفضتك. قال له سيب الطلاق يتم مرة، سيبه يتم مرة، ولما تبعد عنك هتنساك وهتحبني واحدة واحدة. لازم تختار واحدة فيهم، لانك انت ما تقدرش تاخد حبي وعيلتي الاتنين مني مرة واحدة، وانا مش هسيبها تروح مني بالشكل ده، والا هاخد امك منك ومش هتعرف تشوفها. لازم تختار بين ابهيرة وامي.